طائرة يوم القيامة الأمريكية في مشهد مهيب تتزود بالوقود وهي تشق عباب السماء. لم يكن نشر هذه اللقطة لأكثر طائرات العالم تطوراً ورعباً على سبيل الصدفة، بل بعد 9 دقائق فقط على نشر روسيا خبر صنع النسخة الأكثر تطوراً من طائرة يوم القيامة أيضاً على أساس قاعدة الطائرة العريضة L96-400M في مشروع يحمل الاسم زفانو 3S ليصل سباق التسلح بين الروس والأمريكان حتى يوم القيامة، المخصصة لإخلاء القيادة العليا في البلاد وتوجيه القوات المسلحة في حال تدمير البنية التحتية الأرضية والأقمار الصناعية، لتحل مشكلة لطالما تبادرت إلى الأذهان حول مصير قائد أقوى الدول في العالم في حال نشوب صراعات تصل إلى حد الهجوم النووي الذي يودي بالبلاد إلى الدمار الشامل، وبالتالي استحالة إدارة البلاد على الأرض. وهنا يكون الحل في هذه الطائرة يوم القيامة التي صنعت بمواصفات عالية ونادرة سواء في أمريكا أو روسيا، لتخصص للرئيس وكبار الضباط الذين سيقومون بحمايته، إضافة إلى طاقم قيادتها في حال الهروب من أي هجوم نووي محتمل، لتكون هذه الطائرة الخيار الأخير للنجاة كونها مقاومة للنبضات الكهرومغناطيسية الناتجة عن انفجار نووي، بما يمكن الرئيس من قيادة بلاده وأعطاء الأوامر لكل جيوشه وهو في مكان إقامته الجديد بالجو. يوم القيامة أمريكي وروسي. رغم أن امتلاك أمريكا وروسيا الطائرتين الوحيدتين بالعالم اللتين تحملان مواصفات تجعلها بحق طائرتي يوم القيامة، إلا أنه ما زال هناك مواصفات محددة لكل يوم قيامة بينهما. فالطراز الأمريكي من طائرة يوم القيامة من طراز E4B، وهي نسخة عسكرية من طائرة الركاب بوينغ 747-200. وتختلف طائرة يوم القيامة عن اير فورس 1 المخصصة للزيارات العادية للرئيس الأمريكي، ويبلغ ثمنها 223 مليون دولار أمريكي، ويمكن لهذه الطائرة أن تحلق لمدة 7 أيام بشكل مستمر دون توقف، وتحتوي على معدات تمكن طاقم القيادة ومن على متنها التواصل مع الأرض في أي بقعة من العالم أثناء تحليقها في الجو. وقد تم تزويدها بأسلحة متطورة جدا تجعلها تتفوق بقوتها على أسطول قوات الدفاع الجوي الأمريكي، كما صممت بطريقة تجعلها محصنة ضد الهجوم النووي والنيازك والشهب وأي قوة جوية أخرى. وأكثر ما يثير الاستغراب بطائرة يوم القيامة الأمريكية أن محركها لم يتوقف عن العمل منذ انتهاء صنعها، إذ يعمل محركها 24 ساعة في اليوم و365 يوما في العام، أي أنها لا تتوقف عن العمل نهائيا، وهي جاهزة للإقلاع في أي لحظة إذا ما ادعت الحاجة بشكل طارئ، خاصة في حال وقوع هجوم نووي، إذ إنها مزودة بوسائل حماية إشعاعية وتحتوي على أجهزة متطورة للغاية تجعلها أكثر تحملاً للنبضات الكهرومغناطيسية، ما يجعلها قادرة على الإقلاع حتى بعد وقوع الهجوم الذري. ومن الداخل تتكون من 3 طوابق محصنة وعدد كبير من صالات المعيشة. ورغم عدم معرفة في أي طابق يمكن أن يكون الرئيس قبل الإقلاع، إلا أن الضابط القائد للطائرة يستطيع تحديد أماكن وجود الرئيس الأمريكي ونائبه ووزير الدفاع والخارجية والنائب العام عبر الشاشات داخل الطائرة، ولكن بعد الوصول إلى الجو. كما تستطيع الغواصات في أعماق المحيطات تلقي الأوامر العسكرية من الرئيس الموجود بالطائرة في الجو، كما هو حال جميع قطع وتشكيلات الجيش الأمريكي. بينما توفر تقنية الأقمار الاصطناعية أيضاً إمكانات اتصالات عالمية، بحيث يحتوي مركز القيادة الجوية على أنظمة تناظرية رقمية ومكررة مجهز بمجمع اتصالات عبر الأقمار الصناعية. وبحسب آخر التصريحات الأمريكية،
يوجد أكثر من طائرة من هذا النوع في حالة تأهب طوال الوقت. أما في روسيا التي بدأت بتصنيع طائرات يوم القيامة بالتزامن مع أمريكا خلال الحرب الباردة في الثمانينات ومطلع التسعينات، فقد وضعت موسكو نصب أعينها بالتصميم أسوأ السيناريوهات، وما زالت مستمرة بتحديث أسطولها من طائرات يوم القيامة بشكل دوري، بالتزامن مع استثمار أسلحة نووية جديدة يشار إلى بعضها باسم أسلحة يوم القيامة أيضاً، بحيث تمكن الروس من الانتقال من طراز إل-80 التي كانت طائرة يوم القيامة منذ الثمانينات إلى طراز إل-26-400M الأكثر تقدماً وحداثة، ما يزيد من فترة البقاء في الجو ومدى القيادة إلى أكثر من 8 أيام، إضافة إلى قدرة كبيرة على التواصل بشكل فعال مع القوات النووية الاستراتيجية في حدود 3700 ميل تقريباً. وتتميز طائرة يوم القيامة الروسية بعدم وجود نوافذ في بدنها، إضافة إلى وجود طبقات مقاومة لأي انفجار نووي أو هجمات حرارية عالية، كما أن الحدبة البارزة في الجزء العلوي مخصصة لهوائيات الاتصالات عبر الأقمار الصناعية، إضافة إلى وجود هوائي في الأسفل للتواصل مع الغواصات، فيما يوجد على الأجنحة مولدات طاقة إضافية. ونادرا ما تظهر الطائرة الروسية في الأخبار، لكن وزارة الدفاع الروسية بدأت تسرب مؤخرا معلومات حول نسختها المحدثة من طائرات يوم القيامة، ما أجبر أمريكا على بدء نشر مقاطع بدورها تظهر الرعب الذي تمتلكه في السماء. وأنت لو قيل لك الهروب من أي انفجار نووي بأحد الطائرتين، هل ستختار يوم القيامة الأمريكي أم الروسي؟